السلام عليكم لي زاد. اليوم نتلاقاو في فيديو واحد اخر على توجور على التريدينغ. دونك هاد الخطره نحكيو على لي غرافيك. دونك وشنو هما لي غرافيك؟ فوالا. دونك اونكور اون فوا كنت نسيي ندير لكم لي باز تاع التريدينغ. داكور، نسيي ندير لكم عفسه اللي راح تنفعكم، مي نسيي ما ندخلش بزاف لي ديتاي باسكو على بالي بلي لي ديتاي راح يعني يخلطوا كاع راسك ابخي. فوالا دير في بالك بلي سي ان دومين كومبليكي alors que non ماهوش كومبليكي. alors compliqué dans le sens وين psychologiquement صعيب. داكور، مازال ماش نهضروا على psychologiquement، نخليو لا psychologie من بعد. تالمون يعني تالمون لا psychologie صح في هاد الدومين هذا، سي كو تشوف باللي لا بلوبار تاع لي غران تريدر، الناس اللي يعني راهم في الدومين بوندون دي زاني، يعني الناس اللي فريمون كيما يقولوا عندهم بون اكسبيريونس، يقولوا لك باللي trading c'est 95% de la psychologie. 90%, 95%. فوالا لي شيفر راهم طالعين بزاف. يعني لا بسيكولوجي هي صح النفس تاعك، هي صح باش تكونتروليها باسكو عندنا توش دي ديفو. دونك فوالا، دونك نسيي ندير لكم لي باز مي ما ندخلش بزاف لي ديتاي. اليوم نحكيو على لي غرافيك. دونك لي غرافيك وشنو هما لي غرافيك، فوالا كيفاش نديرو نقراو ابوبري وشنو هو ان غرافيك. فوالا سي جوست ان ديبي. داكور، دونك فوالا اي صحه فطوركم كالعاده. اذا مازال ما كليتوش بون كوراج. فوالا اي قلت لكم ديجا صحه رمضانكم، مي معليش نعاودها لكم صحه رمضانكم. دونك فوالا هنا واش عندنا غرافيك. دونك لابليكاسيون هذه اسمها ميتا تريدر. ميتا تريدر 4. انا نخدم بوكو بلوس ميتا تريدر. حكينا على لو بروكر، حكينا على شنو هو لو بروكر. اذا ما شفتوش الفيديو على لو بروكر فوالا كليكيو هنايا تخرج لكم سوجيستيون تاع لا فيديو، روحوا شوفوا شنو هو بروكر. دونك كي تفتح كونت عند بروكر، قلت لكم في لا ديرنيير فيديو باللي ديروا لو كونت تاعكم هذاك عند لو بروكر، تفتحوه في لابليكاسيون تاع التريدينغ. لابليكاسيون لا بلو كونو اللي يوتيليزيوها بزاف هي ميتا تريدر 4. دونك فوالا، دونك انا نخدم ميتا تريدر 4 دوبوي ملي بديت لو تريدينغ، راني مع ميتا تريدر 4. عندي اون بلاتفورم تاع سبيسيال لي غرافيك باش نقرا لو مارشي كيفاش راه، مي تريدينغ فيو يسموها. مي صح خدمت بها ا مومون دوني، مي ما نكذبش عليكم ريحت بلوس في ميتا تريدر 4 باسكو انا مانيش من الناس هذوك اللي باش يدير لاناليز تاعو، باسكو لازم تاناليزي لو مارشي تشوف اسكو راه طالع اسكو راه هابط في وقت محدد. داكور، باسكو لو تريدينغ هذه لو تريدينغ هي تدخل دون اون بوزيسيون سوا تشري سوا تبيع، ويعني لا بوزيسيون تاعك طونكو مازال في لا بوزيسيون تاعك، طونكو ما خرجتش من لا بوزيسيون تاعك، ما ربحت ما خسرت. داكور، قادر لا بوزيسيون تاعك تهبط تكون موان 10 موان 15 دولار موان 100 موان 1000 موان 2000 موان 100,000، طونكو ما كليكيتش على لو بوتون بلي تخرج من لا بوزيسيون تاعك مازال ما خسرتش. راك خاسر سور لو بابيي، مي لو كابيتال تاعك مازال ما توشاش. دونك لازم تخرج من لا بوزيسيون تاعك باش يعني باش تفيناليزي لا ترانزاكسيون تاعك، سوا ربحت سوا خسرت. فوالا دونك فوالا دونك وقت محدد. بصح حكيت لكم على وقت محدد، سا فو دير كو لي تريدر سوا يتريديو على 1 minute 5 minutes 3 ans. Non, pas 3 ans. 3 ans, c'est plus un investissement. D'accord. Trading, c'est 1 mois, 2 mois, maximum. Tu es dans une position pendant un an, c'est un mois du trading. D'accord. Alors que non, c'est un investissement. C'est du trading. C'est du trading. Parce que pour moi, l'investissement, تخليهم 5 ans minimum. Pour moi, 5 ans minimum. Donc voilà, donc les applications qui m'a mis à Trader 4, on a accès les marchés financiers. Donc nous voyons il y a les marchés qui vont optimistes, pessimistes, طالع, هابط. Voilà, nous voyons la psychologie. Les psychologues, nous voyons la tendance. Nous voyons le marché, les graphiques, ils me donnent la tendance dans le marché. Pour moi, ils me donnent la psychologie de la les rares dans le marché. Donc voilà. Donc le marché اللي رانا فيه اللي راح نحكي عليه اليوم ونحكي عليه plusieurs fois في les vidéos تاعي، donc parce que c'est un marché اللي راني فيه اللي بديت فيه تعلمت فيه ومازال ما توشيتش لي مارشي اخرين. على بالكم لو تريدينغ سي دي مارشي اسواق تجاريه العالميه. دونك هما اسواق كيما تدخل دون ان سوبر مارشي، عندك كوتي تاع المعان، عندك كوتي تاع لي فروي ليغوم، عندك كوتي تاع ادوات مدرسيه. دونك فوالا الاسواق التجاريه العالميه سي لا ميم شوز. عندك فوركس، عندك لاكسيون، عندك لي كريبتو، عندك لي زانديس. كل مارشي واش يبروبوزي لك لي برودوي اللي يبروبوزي لك. داكور، يعني هذا هو لي مارشي فينانسي. حنا لو مارشي اللي رانا فيه هو لو فوركس. بوركوا لو فوركس؟ باسكو ماشي راح نقول لك لو بلو سامبل، مي باسكو هو لو بلو فولاتيل. يعني فيه بزاف الناس اللي انفيستيو دراهم يدخلوا ويخرجوا دراهم، باسكو سي نورمال. باسكو لو فوركس هو المارشي تاع الدوفيز، تاع لي زيشونج، داكور. مارشي ديشونج اي دي دوفيز كاين يقولوا كيف دي ماتيير بروميير، موارد تجاريه. نو،
الموارد الاوليه سمحوا لي كيما الذهب كيما البترول كيما الفضه كيما القهوه كيما فوالا الموارد الاوليه هذا. كاين ناس يقول لك هاد الموارد الاوليه داخلين مع الفوركس، حنا ما ندخلوش لي ديبا هذوك تاع داخل ماشي داخل. دونك حنا جوست على بالنا بلي المارشي تاع الفوركس هو الفولاتيل، لو دوزيام مارشي لو بلو فولاتيل فيه 5,2 ولا 3 trillions, plus de 5 trillions de volume par jour, beaucoup d'argent, 5 trillions, bzaf de dollars bien sûr, par jour, donc خير forex et voilà. Donc le graphique هذا هو كما راكم تشوفوا في l'écran. Donc le graphique هذا هو كما راكم تشوفوا في l'écran. دونك واش راح نقول لكم تبعوا على سوري تاعي نحطها في الوسط تاع ليكرون هاي ليكون تك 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 هكا باش تبعوا لي بيان. دونك هذا هو لو غرافيك يمد لنا كيما قلت لكم قبل يعني باش نعرفوا المارشي اسكو راه طالع اسكو راه هابط في وقت محدد داكور ولا فالور يعني القيمه تاع هاد اللي راني نشوف يعني هذا لو غرافيك هذا لو مارشي اللي رانا فيه. دونك نعطيكم ان اكزومبل. تدخلوا في السوق في السوق هكا تروحوا السوق تاع الخضره داكور تروحوا السوق تاع الخضره باش تشريو البنان البارح كان يدير 10,000 نقولوا كان يدير 10,000 الكيلو. اليوم طلع ولا يدير 20,000 الكيلو داكور. دونك البارح وكان جيت البارح في السوق هذا وكان عندنا ان غرافيك تاع هاد البنان هذه بين البارح واليوم نلقاوه طلع. فوركس لا ميم شوز، فوركس اكزاكتومون لا ميم شوز. درت لكم هنا في لو غرافيك هذا تاع لورو لو اس دي داكور. لورو اس دي كي نعاودو نوليو ليكزومبل تاع البنانه تاع البارح راكم تبعوا ليكزومبل تبعوا لا سوري تاعي تاك راكم تشوفوا راني هنا باغ اكزومبل في 2020 في 2020 هذه في مارس لو 20 مارس 2020 كان يدير كي تشوفوا ادروات تاع ليكران 1,06316 هذه 1,06316 هي القيمه تاع لورو كونتر الدولار. هذا اسمه المارشي ديشانج ما تنساوش 1 اورو يساوي 1,06316 وانت في لو 20 مارس كان القيمه تاع لورو مع الدولار كانت هكا داكور. دونك رانا في لو 20 مارس بيان سور 2020 رانا لو 23 افريل داكور. دونك كي نروحو ل 23 افريل شحال راهو يدير فاصون 23 افريل راهو رانا كيما اليوم هنا بلا ما تدي لو كورسور و تفيريفي بلا سوري تاعك يعني راهو يبان راهو اجور راهو لايف راهو يدير 1,20563 راهو يطلع فوالا. راكم شفتوا كيما البنانه تاعنا ديك اللي راحنا شفناها في المارشي تاع الخضراء طلعت من القيمه تاعها من 10,000 من 100 دينار طلعت 200 دينار 20,000. هذه هي يعني القيمه تطلع وتهبط بالك غدوه تهبط بالك من الغد ما كاش اللي على بال داكور. دونك هذا هو لو غرافيك يعرف لنا يعني في وقت معين شحال كان لو بري وشحال راه دروك. وحنا دروك من هذا الاناليز اللي درناها شوف التريدينغ هي باش باغ اكزومبل انا نقول لك بلي على العام الجاي ولا الدولار راح يطيح ولا راح يهبط ولا نقول لك الشهر الجاي ولا نقول لك السنه الجايه نقول لك على 5 دقائق راح يطلع فوالا. دونك عندنا لو بري عندنا لو طون وعندنا الفوليوم داكور. في لو غرافيك يمد لنا كاع هاد الصوالح لو بري لا فالور يعني القيمه تاع هذاك كيما يقولوا هذيك العفسه هذيك نسميوها العفسه حنا نسميو بزاف العفسه هذاك الاخر القيمه تاع الاخر هذاك في المارشي يعطينا لو طون الوقت راهم من تحت في ليكرون كيما راكم تشوفوا هنا راهو لو طون 9 مارس 2020 31 مارس نانانو. وعلى لا دروات تاع لو غرافيك عندنا القيمه تاعها هاي القيمه تاعها داكور. هاي القيمه تاعها 1,07 1,08 1,23 هذه هي القيمه فوالا. عندنا الوقت عندنا القيمه وعندنا الفوليوم. الفوليوم ما نقدرش نفهمكم كي يعني في هذا الفيديو شنو هو الفوليوم مي فوالا نفهمكم شنو هو الفوليوم في الفيديو الجاي. سي جوست باش تفهموا نعطيكم نعاودو نوليو ليكزومبل تاع البنانه. الفوليوم هي باغ اكزومبل جينيرالمون علاش لو بري تاع البنان ولا تاع اي عفسه لو بري تاعها وعلاش يطلع باسكو لا دوموند زادت. الناس راهم حابين يشريو هذاك لو برودوي و دونك واش يديروا الناس لي كوميرسون يزيدوا في لا فالور باش يزيدوا يربحوا في القيمه سي كوم سا. وكان الناس ينقصوا ما يوليوش يشريو هذاك لو برودوي القيمه تاعو طيح. سي لا ميم شوز. دونك لوفر اي لا دوموند شحال عندك وشحال انت تمد لي داكور. و بلو الناس يحبوا هذيك العفسه
وهذيك العفسه elle est rare يعني ما نلقاوهاش بزاف plus le prix تاعها يطلع. Bref, donc c'est la même chose que les marchés financiers. Trading c'est du commerce, تبيع وتشري. C'est la même chose. Donc voilà, ديروا في بالكم العقليات راكم تبيعوا وتشريوا دي برودوي. داكور؟ تبيعها اليوم ولا تشريها اليوم، دير في بالك بلي تزيد ولا تنقص في القيمه. بوين. هذا هو لو تريدينغ باش نزيدو نسامبليفي، اشاك فوا نزيدو نسامبليفيو. فوالا دونك لو غرافيك يخلينا باش نقراو لو مارشي، لا طوندونس تاع لو مارشي، اسكو راه طالع اسكو راه هابط، باش هكا حنا نديرو لي بوزيسيون، سوا نشريو سوا نبيعو. لي بوزيسيون هادو كيما هضرنا على لو بري على لو طون الوقت، الوقت هذاك قادر يكون من 1 مينوت حتى شهر. في لو غرافيك تاعنا في ميتا تريدر كي تجيو هنايا هذه ام 1 1 مينوت تكليكي عليها عندك 1 مينوت. فوالا عندك لو غرافيك تاعك 1 مينوت. ام 5 عندك 5 مينوت. H1 عندك 1 heure, M15 15 minutes, M30 30 minutes, H4 4 heures, D1 une journée, نهار، W1 سمانة، months، M1 هي يعني شهر، داكوغ هي الطويلة كاع، هذه التايم فريم يسموها بالانجلي، هذا الوقت هو الطويل. باش نقراو الاخر راكم تشوفوا هنايا هاد دايرين كيما يسموه لي شاندلي جابوني، داكوغ سي دي بوجي شمع. هاد الشمع هادي كي نكونوا في M1 كل شمعة نديرو هكا باش تبانو مليح، كل شمعة باغ اكزومبل هاد الشمعة كي تهبطوا لتحت تلقاو لو 23/4/2021 à 10h15، هذه الشمعة هذه كانت تاع 10h15 والبري تاع كانت dans les environs تاع 1 dollar et 20 bref القيمة تاعها شنو هي، داكوغ. دونك على droite القيمة من التحت تلقى الوقت. فوالا M15 سي لا ميم شوز، كل بوجي كل شمعة تلقى عندك لا دات من التحت اكزاكت، لا دات اكزاكت من التحت، عندك لو بري اكزاكت على دوات. فوالا دونك وشنو هما الشمعة لي بوجي جابونيز هذه ما نفهمكم شنو هما، باسكو تري امبورطون لي بوجي جابونيز تفهموا وين يفتحوا وين تغلقوا زعك هذيك اللي يخليوها. دونك فوالا لي بوجي جابونيز ابري نفهمكم وشنو هما. دونك بور لانسون نفهموا بلي المارشي هذا هو عندكم الوقت، عندكم لا فالور القيمة، عندكم لو فوليوم. دونك حنا نسيو ناناليزيو نديرو ناناليز تاع لو غرافيك هذا باش وعلاش كيفاش نديرو ناناليز هذه ما نفهمكم، وعلاش نديرو ناناليز وما نفهمكم. هادو هما دي جوج جوست باش تفهموا لو غرافيك تري امبورطون. كي نهضروا على التريدينغ جينيرالمون نهضروا على لو غرافيك، سي سامبل. تريدينغ هو لاناليز تاع لا بلوبار دو طون كي تهضروا على التريدينغ ولا ميم لي بوبليسيتي ميم في لي فيلم يوروا لكم دي غرافيك كيما طالع هابط. هذا هو هذه داخله معنا اناليز تكنيك يسموها، باسكو كاين تريدينغ كيما شغل طابوري هذاك فيه 3 بيي، 3 رجلين، لاناليز تكنيك فوندامونتال وبسيكولوجيك. بريف دونك فوالا هذه هي الاناليز بسيكولوجيك، هذه حاجه اخرى. دونك فوالا دونك باش نديرو اناليز تكنيك هي تري امبورطون لازم نتعلمو شنو هو الجرافيك. دونك اليوم على بالكم ابوبري شنو هو الجرافيك، هو يورينا ليطا تاع المارشي طالع ولا هابط في وقت محدد، معناتها في 1 مينوت 5 مينوت 1 اور حتى شهر، داكوغ. كي نديرو الاناليز هذه كاين دي دوموند كيما قلت لكم على ليكزامبل تاع البنانه، كاين دي بلايص وين الناس تلقاو يقول لك هو البري هبط نروح نشري باسكو لا فالور هبطت نروح نشريها، باسكو راني داير في بالي تزيد تطلع، باسكو لا فالور طلعت راني داير في بالي تزيد تهبط، مالك نبيع من الفوق، داكوغ. هذه هي كيما قلت لكم لوفر اي لا دوموند. كاين بلايص وين كاين زون سي دي زون دو بري وين الناس تلقاهم يشريو، وكاين دي زون دو بري تلقى الناس يبيعوا، داكوغ. فوالا دونك هذا هو لو غرافيك. دونك هذا هو ابوبري شنو هو الغرافيك. هذه لا بلاتفورم اسمها ميتا تريدر 4. بور لانستون نقول لكم ابوبري شنو هي، مي مع الوقت نبداو ندخلوا في لي ديتاي، داكوغ. الفيديو الجايه ما عرفتش على واش راح نهضر علاش راح نهضر، مي جو بونس راح نهضر بلوس على لي هادو اللي حكيت لكم على الاناليز تكنيك فوندامونتال. نحكي لكم على لو تريدينغ، الناس كيفاش يديروا لي زاناليز تاعهم، كيفاش تاناليزي فوالا كيفاش تكون لاناليز تكنيك تاعك. ديجا نقول لكم شنو هما لي زاناليز تكنيك، ونقول لكم كيفاش تاناليزي، ولا ندير لكم على الفوركس ما على بالي. فهمت لي كيف نحكي لكم شويه على الفوركس. مي بون من السمانه الجايه تبعوني في الانستغرام تاعي، بالك نسقسيكم واش راكم حابينكم فيديو، اذا راكم حابين عفسه ولا بارتيكولي قولوا لي في لي كومونتير، اذا تلفت لكم كاع خليوها عليا من السمانه الجايه نبقى لها الحال. دونك ان توكا تهلاو في راحتكم ولا بروشين ان شاء الله. تشاو.